يكون في علمكم بان تتقولوا علاش القايد ضربت وحده غير تصرفيقه وتحكمت بعام. اسيادي هذاك راه قائد، راه قرا القانون الضروه وتخرج على يد سيدنا، وكان يزاول المهنة ديالو، وقع له مشكل اثناء مزاولة العمل ديالو، يعني ما كانش جالس في شي جلسه خمريه وبزاف بزاف. يعني القانون حكم بواحد المسطره قانونية. غتبقاو معايا وتسمعوا خديجة، تدخلوا وتسمعوا مال خديجة. انا اجيتو مواتمه. زيدي المرة الثانية، المرة الثانية، سطيحه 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 سطيحه. ايوا قاعد. هذه هي اللي خرجت تتبكي وتتشكي، تحقي ما تحقي. هذاك السيد ظلمتيه مسكين، دا شهرين هباء منطوره. راه انت اللي خصك شهرين، شهرين ديال الحبس. زعما شي وحده تكون داست عليها ومشرقه وجهها ومازال ترجع دير هاد الفعايل، يعني انت ما مظلوماش. داك السيد اللي في الحبس هو اللي مظلوم، فهمتي؟ اما التصرفات ديالك باينة القضية كيف دايرة. عندي وليدات وخدامه بالحلال، اش من الحلال هذا؟ حلال هذا شي شطيحه. شوف، اي واحد خارج تيدير دوك دموع التماسيح ما عمركم تيقوا فيها الشعب المغربي. لحق الشعب المغربي مسكين تيتيق اي حاجة، درويش كيتاثر.